السلام عليكم، كي دايرين؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير، احوالكم واموركم مزيانه ان شاء الله. فيديو جديد، وكما شفتوا في العنوان غندير لكم جولة في الحمام ديال الضيوف ان شاء الله. غتشوفوا معايا الافكار اللي انا طبقتها باش درت واحد التغيير اللي هو بسيط في هذا الحمام هذا. قبل ما نكمل معكم الفيديو البنات، ما تنسونيش من ال like، من التعليق الزوينة وال partage مع الاهل والاحباب باش تعم الفائده. وكذلك كنطلب من اي وحده باقي ما اشتركاتش تفعل الجرس وتضغط على زر المربع الاحمر اشتراك باش توصل بكل ما هو جديد ان شاء الله. وقبل ما تشوفوا معايا باقي التغييرات اللي درت في الحمام، غنديكم باش تشوفوا كي كان من قبل. هنايا البنات راه جا مباشرة حدا الباب ديال الدار. هانتوما كتشوفوا البيبان باقيين ب les plastiques ديالهم، حيت هنايا هذا الفيديو هذا راه تصور قبل ما نرحل الشقة ديالي. وهنايا باقي عندي الصباغه كيصبغوا الدار، داكشي علاش كتشوفوا هذا البلاكار اللي من تحت لافابو داير ليه هذا البلاستيك هكا باش نحافظ عليه من الماء. راكم عارفين ال MDF دغيا كيتنفخ، ما كيصبرش الماء نهائيا. واللون ديالو البنات جايب اللون ال gris، ما جاش نهائيا متناسق مع الحمام. لذلك غتشوفوا معايا التغييرات اللي غندير في هذا الحمام هذا بافكار بسيطة قدرت انني نغيره والنتيجة عجبتني. نتمنى تخليوا لي اراكم في التعاليق، نتمنى كذلك ما تبخلوش عليا ب les likes. اول تغيير واول فكرة البنات هما هاد les étagères هادو اللي كينفعوا بزاف بزاف، خديتهم من بريكوما 150 درهم الوحدة البنات، راه تزادوا في الثمن. كنت خديتهم شحال هادي 120 درهم، دابا 150 درهم في بريكوما، حيت كتقولوا لي راه ما كتقوليش الاثمنه. انا البنات غنقول لكم كل حاجة وثمنها. دوك les vases البنات خديتهم ب5 دراهم الواحد، والوريضات خديت كل وحده ب 13 درهم. في الطاجيره الثانية درت هاد les paniers هادو، والاولى درت فيها الفوات والثانية درت فيها des produits هكا. وهاد القريعات هادو حتى هما خديتهم في اسواق السلام 120 درهم، فيهم 4 ديال les pièces، هاد جوج moyennes وجوج كبار. هنايا البنات كنوريكم واحد الحيلة باش ما يبقاش ال papier toilette مدلي هكا، كتاخذوه كطويوه بهاد الطريقة هادي، هانتوما كما كتشوفوا معايا، وكتحلوا الروبيني ديالكم، غير كتحلوه كتسدوه مباشرة، فهمتوني؟ هتشوفوا معايا الطريقة راها باينة وواضحة، وكيبقى ال papier ديالكم عاطي واحد المنظر، ال papier toilette عاطي واحد المنظر، وفي نفس الوقت كيبقى مجموع، ما كيبقاش مدلي. ان شاء الله تعجبكم هذه الفكرة هذه، وما تبخلوش عليا بال like like البنات باش يطلع الفيديو وباش تشجعوني نزيد نعطيكم افكار جديدة. ها انتم البنات كما كتشوفوا معايا les étagères خداو بلاصتهم، كل حاجة خدات بلاصتها كما كتشوفوا معايا. الجو زوينين، عاطين واحد المنظر في الحمام، وفي نفس الوقت لقيت بلاصة فين نحط الفوات، فين نحط papier toilette، فين نحط المعطر ديال الحمام. ان شاء الله نقدر نبدل هاد les accessoires هادو اللي كتشوفوا معايا، حيت كلشي بغيتو يكون effet bois. لقيتهم البنات، ولكن لقيتهم بواحد الثمن اللي هو غالي، 280 درهم، 285. داكشي علاش اكتفيت حاليا بهاد les accessoires هادو، من بينهم هاد الفرشات هادي، هادو ديال الصابون وديال الفرشة ديال الاسنان. المهم البنات ان شاء الله غنبدلهم وغندير كلشي effet bois، كيكونوا بالبيض هكا وشوية ديال الخشب. كما قلت لكم جاوني الثمن قاصح شوية، 285 بزاف. اكتفيت بحاليا بهادو، ان شاء الله من هنا لقدام نغيرهم. وعلاش لا نغيروا الحمام كامل، نبدلوا ال carrelage، نبدل الطواليت حتى هي نديرها suspendue، حيت كتخلي واحد المساحة فوق منها باش دير un meuble اللي تخزني فيه les produits ديال الطواليت. ان شاء الله من هنا لقدام علاش لا. وهنايا البنات كتشوف معايا هاد البيبان ديال البلاكار كيف كانوا باللون ال gris البنات، راه ما بدلتهمش، غير غيرتهم بال papier adhésif. لصقت، خديت papier adhésif من bricolage اللي حدا مرجان، خديته même pas 60 درهم، ما وصلش 60 درهم، ولصقته على هاد البيبان هادو، والنتيجة هي قدامكم. صافي البنات، غتشوفوا معايا دابا الشكل النهائي ديال الحمام. نتمنى يعجبكم وتاخذوا منه افكار، وكذلك تخليوا لي اراءكم في التعاليق، واش عجبكم ولا لا، شنو هي الحاجة اللي ما عجبكمش، ولا شنو هي الحاجة اللي خصني نزيد، ولا شنو هي الحاجة اللي خصني نبدل. كما شفتوا معايا البنات، في الداخل ديال هذا البلاكار حطيت غير des produits اللي خاصة بهذا الحمام. حطيت papier toilette، حطيت les lingettes باش غندير واحد التنظيف اللي هو يومي للحمام، حطيت الصابون ديال اليدين، حطيت Sanicroix باش نعطر الحمام، وهذاك ال produit ديال الحمام حتى هو، ولا ديال الطواليت اللي كينقي وكيعقم الطواليت. صافي، داكشي اللي حطيته البنات في داك البلاكار لا غير. هنايا كتشوفوا فوق من الطواليت حاطه هذيك ال pot، حتى هي خديتها من Bricoman ب 45 درهم البنات. حطيت papier toilette، شوفوا المنظر ديالو البنات كي جا بديك الطريقة اللي وريتكم. فوق منه des étagères اللي شفتوا معايا. l'étagère الاولى البنات حاطه فيها papier toilette، حاطه فيها دوك الوريضات البنات اللي عاطين واحد المنظر الحمام، حاطه فيها ال diffuseur حتى هو خديته من اسواق السلام، ديك الشمعة حتى هي خديتها من اسواق السلام. الثانية، l'étagère الثانية حطيت فيها des produits، حطيت ال coton-tige، حطيت الفوات ولا les serviettes ديال الحمام ديال الضيوف. هادشي اللي كاين البنات. قبل من هاد الشكل النهائي ولا هاد النتيجة النهائية راه كانوا اشغال اللي غتشوفوهم معايا دابا ان شاء الله، ومن بينهم هاد الدوشيت هادي اللي خديناها في Bricoman، الثمن ديالها ما وصلش 400 درهم، واش 385 تقريبا، وضروري من الحفير باش تبقى شاده في بلاصتها هكا، تبقى مفيكسيه في الحيط. نفس الشيء بالنسبة لهاد les étagères، ضروري من العبارات باش تاخدي العبارات هكا والحفير، راكم عارفين هاد الاشياء هادو ضروري من شي واحد اللي يعاونكم، شي واحد يكون شوية عنده الجهد هكا، حيت راكم عارفين حنا ما نقدروش بحال هاد الاعمال هادو نخدموهم. كاينين شي اشغال اللي تقدري تخدميهم من راسك، بحال هادو مثلا البنات، رحيتهم راسي، لصقت ال papier راسي. كما كتشوفوا البنات، هذا ال papier هذا خديته في bricolage، العبار ديالو فيه 2 متر في الطول و45 سنتيم في العرض. كما قلت لكم، هاد الاشغال هادو تقدروا تخدموهم بوحدكم. papier adhésif راه دغيا تقدروا تلصقوه، ساهل في التركاب ديالو. صافي، من بعد كنركب ال poignées ديال البيبان، ورجعت كل حاجة بلاصتها كما كتشوفوا معايا. كاينين حاجات اللي نقدروا حنايا نخدموهم بلا مساعدة الزوج. رديت البلاكارات ولا هاد البيبان هادو لبلاصتهم، واللون ديالهم جا بالنسبة لي انا جا احسن من الاول، داك اللون ال gris ما جاش متناسق مع الحمام. هنايا البنات كنوريكم واحد الطريقة باش تقدروا تطويو الفوط ديالكم ويجيو مرتبين عاطين واحد المنظر في الحمام. عوض الطي العادي ولا الاعتيادي اللي كنديرو دائما، كتاخذوا الفوطه هكا كطويوها على جوج، كتاخذوا داك واحد الجنب مع الجنب الاخر، خصوصا الجهة اللي محلولة باش تبقى الفوطه ديالكم شاده مزيان، وكتنيو بهذه الطريقة هذه. ها نتوما البنات، غير حاولوا انكم تزيروها مزيان باش تجي مجموعة وعاطيه واحد المنظر اللي هو زوين، واخا لو طاحت لكم هكا، طاحت من الفوق ديال الطاجيره ولا من الفوق ديال البلاكار لتحت، ما غتحلش نهائيا، كتبقى مجموعه. وهاد الفوط الثانيين البنات ولا باللون الابيض راه طويتهم بطريقة واحدة اخرى مختلفة على هاد الطريقة اللي وريتكم دابا. المهم كيجيو زوينين وعاطين واحد المنظر اللي هو زوين. نتمنى هاد الطريقة هادي طبقوها وتخليوا لي ارائكم في التعاليق واش عجبتكم ولا لا. هنا غنكون وصلت معكم نهاية الفيديو. دمتم في رعاية الله والى فيديو قادم ان شاء الله.